السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى تري السعادة ميجن السيمانة تفرح جن السيمانة تصبحانت إكيدون خديجة علوشة زي قناة أكاديمية إمكا. كالعادة كل يوم جمعة غانغ إجن الموعد أقارية فالنغ ذي العالمة ماني مجان. الحمد لله. اللهم بارك العائلة النغ خلي يوتيوب تمغى. العائلات تسخير تباعا زي هولندا ما شاء الله، خاصة هولندا يجن تحية تمخرا تسحب هولندا. زي المغرب الحمد لله، زي فرنسا. رخام معنينا الحمد لله، زي ألمانيا، بلجيكا، اسبانيا، ايطاليا. إيمانا ياسفر غطاس اللهم لك الحمد. الموضوع النهار ان شاء الله تسوي خيج نهرش ارقف. يعني نهرش معروف ارقف، خاصة مع الأسف الشديد كالعادة. ثمغارين النساء بدات وانت تقزتي في نسنت الله المستعان. الهرشة وميقان الاكتئاب، لا ديبرسيون. يكدوني ان شاء الله نخمو ميقان الاكتئاب لا ديبرسيون. نخم ما مش راح قواش ديال الاكتئاب نغلا. نخم باذن الله العلاج، يعني ما مش غير ادفغر زي الاكتئاب. اول ما قبل كل شيء فيما يخص الاكتئاب، وميقان الاكتئاب يعني الاكتئاب ديجن الحاله ترقف، يعني الجسدي والذاتي يترقف ذا رادس جيفينو، يعني عم تشمي صافي في الشرق. ويتعجب هذه حتى شي حاجه. داتينو كلشي تقسايي كلشي منقانشي نويغ. ماني ما يديش حاجه خص غتغير وغاري لا شان الرغبه لا شان الاراده وغاري هو الطاقه وغاري هو الجهد. يعني كلشي نجمع وجه مليح كزتي فينو. وداتينو وجه مليح. الحاله النفسيه وجه مليح ذوا وميقان لا ديبرسيون، ذوا ميقان الاكتئاب. ما مش غير أتحقق واش ذي الاكتئاب نغلا. أول وقبل كل شيء خصنا غنصن بأن يوجد ثلاثة الأنواع يعني الدرجات من الاكتئاب. الجيج الاكتئاب يعني بسيط، يعني اكتئاب يعني وجه شاطس إن صح التعبير. يجيج الاكتئاب متوسط يعني مويا. يجي الاكتئاب حاد. الاكتئاب الحاد وقتني لابد زي الدواء. إن شخصيا يعني وتشميتيري تسديد غاية الحالات مرض الاكتئاب الحاد مع الأسف الشديد نشوى يعني وزن ما غادي يختار شي حاجة. يعني لابد خص يعني الشخص هذيك يسيد الدواء باش هذه زما يعني هذه فوق زمانية. الاكتئاب الحاد عادة تشمي غاتيري يعني صافي الإنسان يتفضيس الاكتئاب نيشان. خاصة الله يحفظنا. تشمي غاتيري يعني صافي يويزي الدنيا. وتقيم حتى شي حاجه تصفى راحيث. ما يوقع نطافين جاشان تمغري جاشان السابع جاشان الحفله. وكذا ناقين ديج العالم تقديج العالم نظني. خاصة الله يستر تشمي غاتيري بنادم يتحاول يعني هذه نطاحه، يعني تشمي توظ الانسان اخي يحفظ سيدي ربي اجمعين الى درجه الانتحار. وقت يعني مقان الاكتئاب الحاد. اذا بطبيعه الحال تشغل النصيحه يعني مرة كنحفظ سيدي ربي اخ كندير حاليا خص لابد تحت الزام الضبيب باش هذا يوش الدواء، ولكن في نفس الوقت تشميتي شو ضبيب الدواء لابد المتابعه النفسيه. رغد نيس نثثي الفيديويا يعني هاك الدواء هاك الفيديويا ان شاء الله غادي يستفهم الدواء اللي غتخمم شان بسيكولوج. اذا هذا قبغى الموضوع ني غاون يعني الاكتئاب ديز درجات يجي الاكتئاب يعني بسيط ان صح التعبير. يجي الاكتئاب متوسط موين. دا ديبرسيون موين. يجي لا ديبرسيون سيفير يعني لا ديبرسيون الحاده تنجح في الصور ونثني لابد زيدوا. هذا قبغى باش راح واش نشد لا ديبرسيون نغلا. يعني ما لقيت واقعا يعني او قبل ما تبدي زعما زرح قواش ديك لا ديبرسيون نغلا ما يستاس لا ديبرسيون ما نستاس. يعني قبل ما تبدي عم داوني واش باش تحقق واش نجدك لا ديبرسيون نغلا تخمر ما يستاس لا ديبرسيون. ما يزيداس الاكتئاب. الاكتئاب ازما دياس زي تمزنغ يعني زي الطفوله. ياك زي يعني شي حاجه وقع ندير الماضي، يا اما وجات تجي غطا مزيان يا اما المهم شي حاجه زي الماضي تقيم تتبعها. ازمه لا ديبرسيون تاس من بعد ما شنو الحاله الطلاق مثلا. جانتي مغارين بعد الطلاق راني غايزن الله اعلم وزما يعني صافي غي يعني من بعد الطلاق صافي وزما يوعى خاص نتحر.
يزما الطلاق يعني عفوا يزما الاكتئابة أدياس زي يعني وانسنشامش غنية نواجه المشاكل الحياة يعني تاني غنغ المشاكل وانسنشامش جاس نتغني وخا نين تان نين تان نين تان نين تان نيت غاوض غل درجة الله يسر الاكتئاب نيغشي ساعات غاريشان الهراش مشنا وخي حفظتي ربي يعني السرطان الكونسير يعني شان الهراش يقبح نيغ ندهرهاش يدوم انا طاس صافي وزماغ يعني وقبل خشا الهرشة مالو قبل خشا الهرشة يعني الهرشة تكزي زي الجسد ينو يتوضغا النفسي يعني يتوضي لدرجة الاكتئاب يعني ثم بين يعني الأسباب نبداو نغزما تري الطفولة زعما تقري الماضي شي حاجة توقع في الماضي يزما تيرين مشي ساعة من بعد الطلاق وتجي نبداو بطبيعة الحال يزما تقرين لأن يعني وسنخشى نواجه المشاكل الحياة وسنخشى ما شغير ربدا خافي ستريس غادي يدوق فينو نغلب ابتلاءات الله سبحانه وتعالى تيشيل الابتلاءات ويعني واضح خشاس الابتلاءات وقبير خشى الابتلاءات مع الاسف الشديد منايا يعني بدا زيد التفكير بديت تفكر تفكيرني يعني بدا زير عقر الاكتئاب بدا زير عقر بديت تفكر غالبا يبدا زير عقل يعني بديت تفكر تفكيرني مع الاسف الشديد غاسيش التاثير المشاعري نوخ الاحساسي نو هذا فوس حس اخشى مليح ايمانيني اتعقاب غاس تاثير يعني يجي لامباكت تصرفاتنا يعني صافي محتاج شميت مع مرغي قدان صافي يعني عزرغ فينو تعجبها قيم وحدي وتعجب شاد في فغاوي تعجب شاد الزاغي ودان وغير ذلك المهم انا وذروخا غا ما مداوني ما مش غحقق واش ديك الاكتئاب نغلا الاكتئاب ما نقرقف يرقف الذات يرقف الذات يرقف المشاعر النغ الاحاسيس النغ يرقف التفكير النغ واخا اما شنو الجسد يعني الذاتينو ربدا هلكغ باش تقسي ثغروط تصومي تقص ثغروط المعده يتقسي وعره يعني عراين نقاي الجوفي بدا يزيا وجه خشا مليح يعني غاري مشنو ثيتي نور بدات تنهزاني خفوسي نور بدات تنهزاني غاري ضاي تاع جيجي يعني الجسد ينو يعني الاكتئاب يرقف راه الذاتي يرقف راه الجسد ينو يعني وقيم خشات تصغ مليح المشكله ان الشهيه يا اما تتغطاس يا اما قيم خشات تتقع اي تصحيغ نغ تضعيفغ لان جاني وذان تمغاس المشاكل سبحان الله جاني وذان قطع الماكله جاني وذان بالعكس تتنكتا زر قياس سبحان الله يعني تفد بنادم يصحى طاس نغي ضعف طاس وجد كاريجيم يعني ضعف بلا ما يسحوس يعني ذوا ايضا العلامات الاكتئاب يصوالو المشكله ديال التركيز وزماد يعني كونسونطراسيون غير المشكل وزماد ركزغ يا يعني من تفذي ام دونيغ ديال الاعراض الذاتيه نيغ ديال المشاعرينو يعني طاس تلوم غير فينو مي يختا قمنايا نشر السباب قمري قمري فعراغ قوري جميت خسايي كلشي شاهناي كلشي حقاناي قوري جاي ما كيدي وزان كلشي ضدينو يعني صافي المشاعرينو الله المستعان ويعني وتا حاجه ما تصفراحه يسمح لك خفينو جان لدرجه يعني اني غادي الاكتئاب الحاد يعني سيفير توظن نسمح ندي ثاوان سنت نسمح ندي زوج سنت طفنتي لاله موسيه يعني جان ثمغارين جنايزنا ولكن نبداو نغ مع الاسف الاكتئاب خاصه يرقف ثمغارين يعني صافي تسمح هذيك خفينس سمح لي تدعي نس صافي غير ضص وتجي مليح بدات تشكى قنش در السباب قنش يعني صافي يعني المشاعرين مع الاسف والافكارين كلشي سلبيه يعني نيجاتيف لي زيدي نيجاتيف ومي قال لي بونسي نيجاتيف يعني صافي الافكار انه كلشي مع الاسف يعني والو الطاقه والو وذي هو الطاقه وذي يعني لينيرجي وذي هو لينيرجي وذي هو الطاقه يوسحو السيخ مليح اي واخا كنت فين وقع نش عاد هنيغ نش عاد فغزي منايا نش عاد نتحشر نش عاد فاحر نش عاد الزار شن هذا شمرار قنش باينه توقع شي حاجه قنش صحتي نقد الخطا قنش عماصه دقن فيه قنش يعني صافي امن داوني ترقف الذات ياك ترقف الاحاسيس نغ المشاعر نغ صافي وتا حاجه ما تصفراها يوجه شي مليح واخا قايق وذان واخا وذان واخا قايديت مغراي وذان نشطني وذان فاحني وذان طحشني وذان تتن نشق هذيك العالم الناظمي قاوا كيس نتجيغ نيغ مداو نيغ يعني اني خاص وجدي فينو قنش عماصه هنيغ قنش منيت وقع قنش در السباب قا الوالدين هنا قا غادي الدكارينو قا دير خدمت قا وغير ذلك يعني مارو فيه عارين كلشي من يظن دقاغ
قدايي يعني سحسغ بان تشمي كي نتصور جاني بدا تشمي الصور قاني والله خاطر تشمي كي تصور مرات فهمت تشمي الصور كلشي مانيا قدايون عاونيني غير نصيحة، يعني باش تأكدم يعني ربما هذا الاكتئاب ربما لا، لأن يجي شي ساعة الحزن شنو من بعد الوفاة يعني مرة فقد الوالدين شني فقد الوالدين مني الزوج ني الزوجة ني حنجان، الإنسان ربما يزما ديال في الاكتئاب، عفوا تيري عفوا ماشي الاكتئاب الحزن، يعني هو تيري خشا يعني تيري حزين وتجيش لدرجة الاكتئاب ولكن يزما ديري يعني ديري حزين، يعني جا الفرق جا الحزن يجي الاكتئاب. غير الاكتئاب انت يعني تنجمع عندي 16 حوايج يعني امتش من الاكتئاب الحياة انه تبدا، الحياة انه تبدا، الحزن زعما غادي يريغ يعني حزنغ ولكن الحياة تكمل صافي يعني بالفعل وعاخا في فقد الوالدين نوني فقد الزوجين نوني ريح نجانين ولكن الحمد لله تعيش الحمد لله وعاوتاني عدة يعني الحزن عدة ولكن يعني الاكتئاب يعني يتري المدة أكثر مي الحمد لله الحمد لله الحمد لله رخبة كي فرحان ديما نيا كلشي سيكون الحمد لله فضل الله سبحانه وتعالى زمام ازي صفغم زمام تفغم زي الاكتئاب ماش ما يجي الاكتئاب زمام ازي صفغم خص فقط تغاوني اليقين اتيني مربدا باذن الله تعالى يعني ما راس حس ما يخفون من دون الاكتئاب يعني ما راس تشكم ما راه شنو الحالة ثوانيغ تشغل نصيحة حد الزام يعني بسيكولوج نيغ طبيب نفساني باش كيسيورم باش ونكشينات والا يعني ما راه فقط حالة يعني تفسوس الحمد لله ان شاء الله باذن الله تعالى ما نغمضكش غادي الفيديو يا لكن ينفع اطس ما ندوني البشرى الحمد لله يعني زعما تفهم زي الاكتئاب مش ما يجي الاكتئاب يعني شويه تمثلي الاكتئاب ني سيفير حاد وني يعني الاكتئاب ني وعاني حوي شويه كتار الوقت ولكن الإرادة القوة العزيمة ميادي مياز ما يصفغض بإذن الله تعالى يعني الحمد لله زما زي صفغض مدونير يعني فقط قاض زماغ مرات بقانش عما صفغ زي منايا بدرت طريقه التفكير نول بدا ان شاء الله باذن الله تعالى قا زماغ واخاش تحط يخفنون غير سواور ان شاء الله زماغ ان شاء الله قد فغ زي منايا ان شاء الله قد بدر ان شاء الله الحياه تبدل غير سواور يعني غير بث يخفنون غير سواور واخاش تحب يخفنون غتبدا ان شاء الله باذن الله تعالى يعني تبدا ديال الحلول ان شاء الله باذن الله يعني الفيديو باش ويتيري شاد زكراطاس بالدغ ان شاء الله السيمانه دي كان باذن الله تعالى ونمشي غير رونديفو نظني باش نمشي الحلول واخا السيمانه دي كان ان شاء الله هذا ونمشي الحلول ما مش غير ادفغ زي الاكتئاب باذن الله تعالى تشكاخ كناطاس ان شاء الله ويتيري غير خا واخا ما تحس منايا ذا نقا اقديون يعني خص كلشي ذا منايا ذا نجمع واجي غير نحاش وهاني واجي خشا مليح نغي تقسي الجوف نغي تقسي المعده نغي تقسي عرا لا خصها تصح حوايج ديال نغاو نجمعن ما تفهم بان منايا دقا قديون ان شاء الله درخا وجد المشكله باذن الله تعالى ازما نعالج منايا زما ازيس نفغ هاد بدغ دقاتيني واش واخا نطول خشاك تازي منايا او نينيغ ومشي رونديفو الجمعه ديكوان ان شاء الله باش نمشي الحلول او نينيغ في امان الله وحفظه.